السلام عليكم أحبائي. موضوعنا اليوم عن كيفية استيراد ملفات الماكس داخل توين موشن، لكن قبل هذه العملية يجب اتباع الخطوة التالية: الذهاب إلى قائمة برجر منيو واختيار Preferences. لماذا؟ من أجل موافقة الهاردوير على السوفتوير. من قائمة كواليتي يفضل اختيار مستوى جودة الإظهار في البرنامج بشكل أوتوماتيكي، وذلك بالذهاب إلى قائمة أوتو، فيقوم الجهاز باختيار الأفضل كسرعة لهذا البرنامج حسب مواصفات جهازك. هذه الخطوة الأولى قبل استيراد أي ملف. والآن في داخل برنامج الماكس عندنا هذا المشروع وحابين نطلعه على برنامج توين موشن. عملية الإخراج حتكون عن طريق فايل إكسبورت والذهاب إلى Unreal Data Smith. هذه القائمة حسيبه باسم القديم، نعطيه سيف يس اوفررايد. أنا حيحكي سؤال انكلود. السؤال الموجود إنه visible objects، يعني كل ما أنت شايف في هذا المشهد، واللي حاب تختار يكون selection، تختار منطقة معينة وتختارها لوحدها. أنا الآن في هذه الحالة محتاج كل المشروع، فهختار visible objects، أعطيه أوكي. تمت العملية بنجاح، لكن في عندي بعض الرسائل تحتوي على بعض التعليمات حنناقشها لقدام إن شاء الله، بس نتعمق أكثر في البرنامج، لكن ما بتأثر فعليا على الاستيراد. من أجل الاستيراد الذهاب إلى قائمة Import Geometry Open، أختار الفايل اللي سيفته، نعطي Open. من قائمة كولابس حنلاحظ إنه في عندنا 3 خيارات. الخيار الأول Keep Hierarchy، معنى ذلك كل قطعة في 3D Max حتأتي لهذا البرنامج بشكل منفصل. Collapse by Material، جميع القطع اللي أخذت نفس الخامة أو نفس الماتيريال حتعتبر أوبجكت واحد. الخيار الثالث حيكون كل مشروعك عبارة عن قطعة واحدة Attached أو Grouped أو Joined Together. نختار Keep by Hierarchy، أفضل خيار بالنسبة لي الآن، وحاعطي Import. باقي النقاط حنناقشها إن شاء الله بعدين. تم الاستيراد. عشان أشوف المنطقة اللي أنا استوردتها يفضل أن أروح على القائمة اللي على اليمين من هذا المثلث الصغير في أعلى يمين الشاشة، تظهر معي المنيو. هي مشروعي اسمه Park_4. من أجل عمل زوم للمشروع حرف F من الكيبورد، Alt مع ميدل ماوس يعمل لي فلاي راوند. من أجل تحرير اللاندسكيب الذهاب إلى أعلى يسار القائمة مثلث الصغير، وذهب إلى قائمة Library المكتبة، ونروح على Vegetation and Landscape وحدخل على Landscapes. حنلاحظ وجود نوعين من اللاندسكيب. الأرض، يعني في عندنا روكي يعني صخرية، وأرض مستوية. فقبل ما أضيف الروكي في عندي أرض موجودة باي ديفولت أصلية، كليك عليها، سلكت عليها، حلاحظ أنها اسمها Starting Ground، وهي أنا ما بدي إياها، فممكن أعملها إخفاء مؤقتا عن طريق الضغط على العين، أو إني أعملها إزالة عن طريق رايت كليك واختار ديليت. وممكن أسحب الروكي Grasslands بهالطريقة، فحتكون من ضمن اللاندسكيب اللي عندي. الآن مباشرة أول ما أختارها وتكون داخل المشهد عندي حيظهر عندي خيارين: خيار Sculpture Terrain و Paint Terrain. من أجل النحت نختار الخيار الأول، فقائمة Sculpture تعمل عملية نحت للأرض. لاحظوا أنه بيظهر عندي عبارة عن برش بتحكم في الدياميتر اللي هو قطرها، بتحكم في الانتنسيتي قوتها، والشيب ممكن ما يكون عندي دائرة، ممكن يكون شكل آخر جاهز من نفس البرنامج. وفي القائمة العلوية في عندي كمان أكثر من أوبشنز حنطبقهم عملي الآن إن شاء الله. نصغر العملية شوي. فالقائمة الأولى اللي عندنا هون هي عبارة عن رايز، هي بس أضغط برفع معي للأعلى مباشرة. ولاحظوا إذا ارتفع معي بكمية أكبر حيتحول لمنطقة صخرية. نزيد الراديوس أكثر فتصير مساحة عندي أكبر،
وأتحكم في عمل جبال. أنا بدي أحاول أعمل شيء يتناسب مع الديزاين اللي عندي. Alt مع ميدل ماوس تعمل فلاي راوند، وأحاول أعمل سكالبتشرنج، والعكس تماما عن طريق الديجينج. أوكي، بهالطريقة كليك على الأوبشن الثاني فبتنزل بالعكس بهالشكل، فممكن أرفع وأنزل بهالطريقة. الأوبشن اللي بعده الأوبشن الثالث اللي هو عبارة عن السموث، تنعيم الأطراف. هاي كأني بمحي اللي عملته مباشرة، فبنعم الأطراف بشكل أو بآخر. مسألة تدريب بسيطة، حتكون سهل الأمور إن شاء الله. حرجع على السكالبتشر أو الرايزنج وأرفع للأعلى شوي. لاحظوا في أمر كثير جميل كثير جميل اللي هو عبارة عن فلاتن. المنطقة اللي عندي هون بس أضغط عليها حتكون كلها عبارة عن 1 ليفل، مستوى واحد، التصميم كامل. شوف كأني برفع التصميم لمنطقة الديزاين اللي عندي. عالي شوي، ممكن أخففه عن طريق إني أعمل سموث بسيط في المنطقة اللي هون. حختار بالفلاتن منطقة جاية بين العالي والواطي، أحط الماوس عليها وأسحب بشكل كامل بهالطريقة. جدا لطيف، جدا سهل، بس بده تدريب عملي مش أكثر. منطقة الانترنس ممكن تكون كمان بنفس الليفل بهالطريقة. حابب إن يكون عندي هون ليفل آخر. شوف الماوس بدي أحطها بالضبط وأسحب عن طريق الفلاتن. شوف أعطاني ليفل آخر. ممكن حتى أصغر الريدس شوي، أقل تكون 4 متر مثلا، وأعملها مانيوال بهالطريقة، عبارة عن ممرات كأنه نظام كونتور. حط الماوس في المنطقة اللي بالمنتصف، خذ لك كونتور بهالطريقة. الأوبشن اللي عندنا هون هو عبارة عن اوبشن سموث، فبنعم الفرق بين الاثنين. لكن في عندي اوبشن افضل اللي هو ايرود بعطيني تفاصيل تتناسب. لو زدنا شوي الراديوس او الدايمتر تتناسب مع المنطقة العالية والمنطقة المنخفضة اكثر. الت مع ميدل ماوس وفلاي راوند. في عندي اوبشن اسمه نويز، بعطيني تفاصيل عشوائية. لو خففنا الانتنسيتي شوي، زدنا الراديوس اكثر، حتلاحظ انه أعطاني عشوائية بالنويز. إشي بيطلع وإشي بينزل عشوائي. ممكن طبعا نعملهم سموث وننعمهم بالطريقة اللي تحسوها مناسبة. ممكن كمان نختار فلاتن ونرفعهم بطريقة تكون احترافية. هاي مناطق حتكون لاندسكيب مفتوحة وحتكون عبارة عن غابات، فممكن نعملها بطريقة جميلة جدا واحترافية. ما ننسى سموث بتنعم الأسطح وتعطي انسيابية قريبة جدا من الواقع. صار معي هذا الخطأ، فلاتن هي حتعالج لي اياه. انزغل الراديوس او الدايمتر واسحبها بهالشكل بحيث اني ارفع المستوى. ممكن اعمل سموثي كيرف عن طريق السموث اوبشن. اكبر الراديوس اكثر يستوعب المساحة كاملة، احاول اعمل بهالطريقة. ممكن الفلاتن كمان يكون فلاتن ابلش من منطقة عالية عشان هي اللي تنسحب عليهم. ما أبلش من منطقة منخفضة من أجل أنها تأثر، لا، أبلش من منطقة عالية وأمشي بهذا الاتجاه. حطيها الآن سموث، فحتكون كأنها منحدر. جدا جميل، وأنت تتحكم في الديزاين الخاص فيه. هذا ما يتعلق في السكالبتشر. ما يتعلق في الأوبشن اللي قبله، كيف نذهب للأوبشن السابق. نظام التوين موشن يعمل بهاي الطريقة. انت وين بالضبط بالسب سيلكشن. جو باك يعني الرجوع للخلف عن طريق الضغط على السكيب. الآن في عندي بينتينج. بينت عبارة عن تلوين. باي ديفولت بظهر عندي 4 أنواع ماتيريال. فلو فكرت إني أدهن في منطقة صخرية، نعمل زوم أكثر على المنطقة اللي هون وبلش أعمل بينت. لاحظ إنه بظهر عندي صخر، لكن هذا بينت بس عبارة عن دهان. اوكي، قشرة لونية يعني تكشر او ماتيريال، لكن ما في رايز، ما في سكالبتشر للاعلى. فلو فكرت اني اغير الماتيريال، بتصير اني اروح على المكتبة واختار ماتيريال لاي شيء، مثلا كونكريت، واختار نوع معين من الكونكريت، بس اسحب الماتيريال بدل هاي القطعة. انت الان بتلون بالكونكريت. روح مرة ثانية على البينت واختار المنطقة اللون، كأنك بتلون كونكريت داخل مشروعك، أو على الأقل المنطقة الأمامية للمشروع بهالشكل. يعني هاي المنطقة الكونكريت ما يشابه اليو في دبليو ماب. في برنامج الماكس موجود عنه هون باسم سكيل، بقدر أزيد وأكرر
تكرار المابس أو الماتيريال بهالطريقة. لو فكرت أغير كليك هون على الماتيريال جراس جراوند وأحاول أعملها بينتينج، حسيت إنها كثير سوليد، أعمل أندو، أروح على الأوباسيتي وأدهن فيه مرة ثانية فيه. شوف كيف بيعطيني كأنه شفاف نوعا ما حسب ضغطك على الماوس. أنا حاطيها تربة مناسبة في هذا المشروع. نزيد الأوباسيتي على الآخر عشان تكون تربة بشكل عام. هاي منطقة انترانس للتصميم، فيفضل أنها تكون بهالطريقة. لو فكرت أحط جراس على الجنب، نخفف الأوباسيتي شوي، اختار جراس وحاول أعطيها في المنطقة هون نوع من الخضار. فهي هي الطريقة الأولى كيفية استيراد ملفنا وجعل اللاندسكيب يتناسب معه، بطريقة احترافية. أحبائي، في أسفل الفيديو في صندوق الوصف حيكون في عندك رابط من أجل استخدام هذا الملف، من أجل متابعتي خطوة بخطوة. حيكون إن شاء الله عندنا أكثر من فيديو لنفس الفايل، فاعتبروه عبارة عن ورشة مقسمة لأكثر من فيديو. نراكم في الفيديو القادم إن شاء الله. كونوا بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.